نتمنى ان شاء الله هذا الشيء يجوز بخير وعلى خير، لان ما كيبشرش بالخير. ونتمنى للوالدين يراقبوا ولادهم المراقبه الكافيه. نتمنى ان شاء الله الامور تهدين، والاستمراريه في الامن والسلام هو اهم حاجه في الحياه. الانسان خصو يشوف الامور بعين الاعتبار ويراعي البلاد اللي جالس فيها. ونتمنى ان شاء الله التعاقل من الشباب مع الاوضاع ديال بلجيكا، ونتمنى كل شيء يجوز بخير وعلى خير ان شاء الله باذن الله. La politique de l'intégration ici en Belgique, c'est quelque chose qui n'a pas réussi. C'est à cause de ça qu'il y a eu ces attentats. Et normalement, au lieu de commencer à parler de la sécurité, au lieu de commencer à parler de la sécurité, plutôt il faut voir le problème dans les racines. C'est la politique d'intégration. La politique d'intégration en Belgique, c'est zéro. On ne fait rien pour donner du travail à ces jeunes. Et après, on se demande pourquoi ils se radicalisent. Ben, quand quelqu'un il a un travail, c'est normal qu'il ne va pas aller chercher à s'amuser à faire des bombes, quoi. Donc moi, je pense qu'au lieu de parler de sécurité, plutôt intégration. Moi, j'ai vécu ici 16 ans et je sais c'est quoi. Ces jeunes-là, ils sont malmenés tout le temps. Par la police, par tout le monde. Et c'est la vérité. Moi, j'ai vécu ici et je le vois tous les jours. تنعزي هاد الناس اللي ماتوا وحنا منهم، وهادشي اللي داروا ماشي معقول، وما بغيناش يدير هادشي. والبوليتيك هي اللي عطات الولاد الحريه باش يوصلوا حتى لهاد الدرجه باش خرجوا علينا. واش بغيت نقول؟ الله يهديهم والله يهدي الحكومه ودير خدمتها، والله يهدي كل شيء. هادشي اللي نطلبوه، والله يصبر الوالدين ديال اللي ماتوا. اليوم داروا بينا غادي يجيو هاد الفلامانيين. الفلامانيين راه خوتنا، اليهود خوتنا، المسيح خوتنا، كل شيء خوتنا. الله يهديهم حتى هما علينا، وخلونا مخلوعين، ولادنا مخلوعين في الديور مسدودين علينا. الميزانيه قلالت في الكوميرس، الحوانت كل شيء تسد. واش من نطلبوا؟ الله يهديهم كل شيء من المخزن وكل شيء البوليتيك. السلام عليكم. شنو غادي نقول لكم؟ حنايا الناس ديال بلجيكا الجاريه المغربيه، حنا كنعيشوا في واحد الظاهره. شنو غادي نقول لكم؟ لا اله الا محمد رسول الله وصافي. الرعب كنعيشوا فيه، والناس كل شيء مستخسيا، والله يهدي النفوس والله يهدي القلوب. وحنايا هنا في بلجيكا ساكنين هنا ومستقرين هنا، وما نساوش بالله ما داروا لنا بزاف ديال الحوايج، خصنا نكونوا معاهم وقابطين في يدهم. وهذا الشيء ان شاء الله الله يقضي عليهم. المخابرات ديالنا والمخابرات هنا ديال بلجيكا، من ان شاء الله توفا بيان ابيانتو ان شاء الله. وشكرا.